السلام عليكم ورحمة الله. ان شاء الله هنعمل مع بعض النهاردة تحلية على البارد سهلة وسريعة تحضيرها في دقايق وطعمها منتهى الجمال. مقاديرها بسيطة جدا، اي نوع بسكوت شوكولاتة مع الحليب وبودرة الكريم شانتيه. 3 مكونات رئيسية عندي، لو حابة تضيفي اي اضافة تانية او نكهة حسب الرغبة. انا هستخدم في الوصفه بسكوت الاوريو، اللي هو بسكوت الشوكولاته اللي هستخدمه هو نوع بسكوت الاوريو، بيديني نتيجه اطيب بكتير من اي نوع بسكوت شوكولاته تاني. في الكبه هطحن 6 باكت من بسكوت الاوريو طحن ناعم. هضيفهم في البوله وهدوب 3 معالق من الزبده، هخلطهم مع بعض وبعد كده هبدا افرد الخليط ده في الصينيه. ده عندي الطبقة الأولى. ممكن نستبدل أو نستغنى عن الزبدة هنا حسب نوع البسكوت. لو انت مستخدمة نوع البسكوت اللي بيبقى مربع أو مستطيل، هيبقى سهل جدا ان احنا نرصه جنب بعض في الصينية ويديني طبقة أولى متساوية. لكن علشان حبات الأوريو بتبقى دائرية، فصعب جدا ان هو يديني طبقة متساوية لو رصيته جنب بعض. فبطحنه وبضيف عليه الزبدة علشان يديني طبقة متماسكة. لكن لو هنستخدم اي نوع بسكوت تاني مربع او مستطيل، بنغطيه بالحليب في بولة، بنضيف فيها الحليب وبعد كده بنغطي فيها البسكوت او بنغمس فيها البسكوت وبنرصه في الصينية جنب بعض ونستغنى عن الزبدة خالص. بعد كده هنبدأ نجهز مع بعض بديل صوص الشوكولاتة او بديل الجناش. هستخدم 6 حبات من بسكوت الاوريو، هحطهم في الخلاط وهخلطهم مع نص كوباية من الحليب. هخلطهم كويس جدا لحد ما يديني صوص ناعم جدا زي صوص الجناش بالظبط. ده عندي القوام. بعد كده هنبدأ نجهز مع بعض طبقة الكريمة. 150 جرام من بودرة الكريم شانتيه مع 3/4 كوباية من الحليب البارد. هخلطهم كويس مع بعض لحد ما تتماسك الكريمة. بعد كده هضيف عليهم معلقتين كبار من صوص الشوكولاتة او صوص الاوريو اللي خلطناه مع بعض في الخلاط، وهخلطهم كويس مع الكريمة. انا كنت ضفت الصينيه بعد ما حطيت طبقه البسكوت، حطيناها في التلاجة 5 دقايق بس تتماسك شويه، وبعد كده هنبدا نضيف عليها طبقه الكريمه. هنفردها وهنسويها. احاول اسويها بقدر الامكان. بعد كده الصوص اللي جهزناه مع بعض في الخلاط هضيفه في كيس تلاجة علشان يبقى سهل عليا ان انا اوزعه فوق طبقه الكريمه. انا عندي هنا طبقه الكريمه ما ضفناهاش في التلاجة، فما هي مش متماسكه، فعلشان ما يختلطوش مع بعض بنحطها في كيس تلاجة. هيبقى سهل جدا ان انا اوزعها فوق الكريمه من غير ما تختلط معاها. ونبدا نوزعها بالسباتيولا او باي سكينه، بحافه سكينه نوزعها بالتساوي. وكده التحلية بقت جاهزة عندنا. طعمها تحفة جدا منتهى الجمال. لو حابة تزينيها حسب رغبتك، زينيها بالكريمة او بالمكسرات. انا عندي هزينها ببسكوت الاوريو. هطحن حبة بسكوت اوريو في الكبة وهبدأ ارشها على السطح. بعد كده هنحطها في التلاجة نص ساعة او ساعة لحد بس ما تتماسك شوية، وهتبقى جاهزة عندي للتقديم. دي وصفة من احلى انواع التحلية على البارد اللي ممكن تعملوها وتجربوها. مناسبة جدا لاي عزومة عندك، هتشرفك جدا قدام ضيوفك. شكلها تحفة جدا في التقديم وطعمها منتهى الجمال، هتعجبهم جدا ان شاء الله. هيشكروكي عليها وهتشرفك. جربوها وقولولي رأيكم في التعليقات. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصل لكم اشعار بكل فيديو جديد انزله. مع السلامة.